بسم الله الرحمن الرحيم. روى الإمام مسلم رحمه الله في صحيحه عن جابر بن سمرة رضي الله عنه قال: خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: ما لي أراكم رافعي أيديكم كأنها أذناب خيل شمس، اسكنوا في الصلاة. هذا الحديث ورد في التشهد عند السلام، والمقصود من قوله صلى الله عليه وسلم اسكنوا أي السكون في أمور لا علاقة لها بالصلاة، وأما الركوع والسجود ورفع اليدين وكل ما هو من شعائر الصلاة فهذا من الأمر المطلوب. وحرر العلماء أن الحركة المتعلقة في الصلاة تنقسم إلى 5 أقسام: حركة واجبة كمن صلى إلى غير القبلة اجتهادا ثم تبين أنه مخطئ ونبهه واحد وعليه أن يستدير وهو في صلاته. وحركة مستحبة كمن وصل صفا أو سد فرجة في صلاة الجماعة. وحركة جائزة كما صلى النبي صلى الله عليه وسلم جماعة وفي المسجد، وكان حاملا أمامة بنت زينب ابنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وكان إذا أراد أن يركع أو سجد وضعها صلى الله عليه وسلم. وحركة مكروهة كمن يعبث في عمامته أو في خماره أو في شماغه أو في لحيته أو نحو ذلك، وهذه ينبغي أن يحرص المرء على تركها والابتعاد عنها مع كثرة وجودها مع الأسف وانتشارها. وعلى المرء أن يستشعر أنه واقف أمام ربه العظيم ذي الجلال والإكرام. والحركة الأخيرة التي هي مبطلة للصلاة إذا خرجت عن الطور المعروف وخرجت عن الحد الذي يمكن أن يكون متقبلا، وهذه حركة تبطل الصلاة وهي محرمة بلا ريب، ومن العبث الشديد الذي لا علاقة له بالصلاة ولا بالحاجة ولا بالاضطرار. جعلنا الله وإياكم من الخاشعين له والمقيمين للصلاة على الوجه الذي يرضي ربنا، والحمد لله رب العالمين.